Traitement thermique. Un traitement thermique est défini comme un ensemble d'opérations de chauffage, de maintien et de refroidissement. Donc, أي cycle thermique يكون عندنا في الأول واحد l'échauffement. Après كيكون عندنا واحد المانتيان اللي كنشوفوا لا دوري اللي المانتيان يعني ما خصهاش عاوتاني تكون كبيره بزاف. ابري كاين عندنا الغفراديسمون هو ليتاب اللي اسونسيال هنايا حيت لا ناتور د هذا الغفراديسمون اللي كتخلينا نعرفوا اين تيب ديال تريتمون تيرميك اللي كاين، واش كنديروا غفراديسمون رابيد، واش كنديروا واحد الغفراديسمون اللي هو نورمال. لوبجيكتيف من لي تريتمون تيرميك هي انه كنموديفيو لا ميكروستركتور ديال لا بيس اللي عندنا، كيوقع عندنا ترانسفورماسيون دو فاز، كيتبدلوا لي تاي دو غران، لي بريسيبيتاسيون. ديجا شفنا الدياغرام ديكيليبر باغ اكزومبل في لي كونديسيون ديكيليبر، ملي كنديروا واحد الشوفاج اولا واحد الغفراديسمون في ليكيليبر كيكونوا عندنا دي فاز. فهاد لوكا هذا ملي كنخدموا اور ايكيليبر باش نعرفوا دوك لي فاز ما يمكنش لينا باقي نستعملوا الدياغرام ديكيليبر بينير، كنستعملوا لي دياغرام تي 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 ار سي. وباش نعرفوا باينا واحد فيهم نخدموا كتبقى لا ناتور ديال الريفروديسمون. بالنسبه للتي تي تي ترانسفورماسيون طون تمبيراتور، بالنسبه للتي ار سي ترانسفورماسيون ريفروديسمون كونتينيو. هادي لا سينيفيكاسيون ديالهم، ودابا غنشوفوا امتى غادي نستعملوهم. كما قلت لوبجيكتيف عاوتاني ديال لي تريتمون تيرميك هو انه كان ادابتيو ولا كان اميليوريو لي بروبريتي ميكانيك، كندوي على لا دورتي ولا فراجيليتي. Et en même temps, les traitements thermiques gardent la composition chimique inchangée. ما كيتبدلش la composition chimique فاش كنديروا واحد traitement thermique، mais اللي كيتبدل هما دوك les phases اللي كندوزو منهم selon la nature ديال الtraitement اللي حنا خدامين به. فوالا لي تيب دو تريتمون تيرميك اللي ممكن نلقاو. بعد اي تريتمون كيبدا عندنا في الاول بلوستينيتيزاسيون. لوستينيتيزاسيون هي تو سامبلومون لا بيس ديالي كندير لها الشوفاج حتى كتولي في لا فاز ليكيد. ملي كتولي عندي في هاد لا ستركتور هادي اولا في لا فاز ديال لوستينيتيزاسيون كتكون 100% اوستينيت. داكشي علاش كتشوفوا هنا هاد لا ستركتور فيها لوستينيت. وهاد ليتاب هادي غالبا كنديروها فواحد لا طومبيراتور كتساوي AC3 بلس 50 دوغري سيليسيوس. تقدروا تفيريفيو، ما عرفتش واش عطى هاد لي دوني غيكونوا في البوليكوبي، مي هذه هي لا طومبيراتور اللي غالبا كنديروا فيها لوستينيتيزاسيون. يعني اون فوا كنوصلوا ديك الطومبيراتور كنوقفوا وكنبداو ليكزارسيس ديالنا. دوزيام تريتمون كندويو على لا ترومب. لا ترومب شنو هي ملي كندير واحد شوفاج واحد المانتيان وكندير غفروديسمون غابيد. مثلا هنايا درنا الشوفاج حتى وصلنا للوستينيتيزاسيون، عندي اوستينيت غندير ليه واحد الغفروديسمون غابيد. ملي غندير هاد الغفروديسمون غابيد غنمشي للمارتونسيت. داكشي علاش كنقولوا بلي لا ترومب كيزيد لا دورتي ديال لا بيس، حيت هاد لا فاز ديال المارتونسيت كتكون تري دور. اي en même temps ملي كنكونوا غاديين من لوستينيت اللي هو الفوق ديال الدياغرام وغادي نتا المارتونسيت اللي لتحت مي غادي غفروديسمون غابيد، هاد لي فاز هادو كيتفيجاو ما كيبانوش لينا. يعني بحال كندوزو من واحد ليطا انيسيال لواحد ليطا فينال بلا ما ندوزو على زعما على دوك لي زيتاب اللي كيكونوا انترميديير. Et enfin غنشوفوا الريفوني والغوكوي هما كيكون عندنا دي مانتيان ايزوتيرم. ابري كنديروا واحد الغفروديسمون ما كيكونش زعما غابيد بحال لا ترومب. لوبجيكتيف ديال هاد لي تريتمون هو انه كنحاولوا نردوا ديك لا ستركتور ديالنا دوس. يعني ما قلنا بلي لا ترومب كتردها دور، ملي كنقولوا واحد لا ستركتور دور دونك راه الي فراجيل، لا بيس ديالنا دغيا غتهرس. ماشي هادشي اللي بغينا، حنا بغيناها تكون دور او ميم طون تكون كتريزيستي لي شوك. داكشي علاش غنديروا مثلا الغوكوي غالبا كنديروه ورا لا ترومب باش نديمينيو ديك لا فراجيليتي اللي كتكون في الماتيريو. كوم سا كيولي الماتيريو دور، يعني ما كتنقصش لا دورتي بزاف en même temps ما كيكونش فراجيل، كيولي ريزيليون. يعني بحال كندير ليكيليبر ما بين لا ريزيليونس وما بين لا دورتي. فوالا كونسيرنون لي ترانسفورماسيون اللي كيكونوا عندنا من لوستينيت للمارتونسيت باغ اكزومبل اولا البيرليت اولا المهم دوك لي زيتاب اولا لي فاز اللي كيكونوا هنايا.
ما يمكنش نخرجهم بالدياغرام ديكيليبر حيت قلنا بلي كنخدموا في دي كونديسيون اور ايكيليبر. دونك كنخدموا سوا تي ار سي ولا تي تي تي. بالنسبه الا كانت عندنا واحد ترانسفورماسيون انيزوتيرم، يعني كناخدو لا بيس كنبقاو كنديروا لها واحد الغوفروديسمون وكنخليو داك الغوفروديسمون كونتينيو، كنبقاو نشوفوا لي فاز اللي كاينين في داك الوقت اللي الغوفروديسمون باقي. هنا كنستعملوا تي ار سي. الا كنا كنديروا دي ترانسفورماسيون ايزوتيرم، يعني كناخذ لا بيس او ابري كنفيكسي لها التمبيراتور وكنشوف شنو هما لي فاز اللي كاينين في داك الوقت، كنخدموا بالدياغرام تي تي تي. on commence par le diagramme TTT. Transformation température temps. هنا l'axe فيه les températures، هاد l'axe فيه le temps. bien sûr هنا l'échelle logarithmique ردوا ليه البال. concernant les zones اللي كاينين في هاد الدياغرام بعدا تقدروا تلقاوه على هاد زعما على الشكل. سينو نقدروا زعما نلقاو واحد الدياغرام اللي هاد الدومين هذا، الدومين كامل يعني ما بين هاد الارك وما بين هاد الارك ما يكونوش عندنا هنا هاد الخطوط. ونقدروا نلقاو فيه دو دومين، الاول مثلا بحال هكا والثاني يكون حتى هو هنا. المهم كيما بغات تكون لا فورم ديالو خصكم تفهموا البرانسيپ وصافي. راه لي زون كيكونوا معطيينكم هنا وتفهموا شنو هما. اول حاجه كنبداو في ليكزارسيس كيقول لك درنا لوستينيزاسيون في واحد لا تمبيراتور كيعطيوها. الا ما عطاوهاش راه هي اس 3 بلس 50 دوغري سيليسيوس. هنا اس 3 هي هادي. داكوغ حنا عندنا لوستينيزاسيون باغ اكزومبل في هذا البوين. هاد الدومين كامل عندي اوستينيت. فاش كيقول لك درنا واحد الغوفروديسمون يعني كنمشيو هكا مع لاكس و ابري كيقول لك درنا مانتيان. هنا فين كنخدموا ديك الترانسفورماسيون ايزوتير، يعني في داك المانتيان كنشوفوا شحال لا دوري المانتيان. كنمشيو في باغ اكزومبل هبطنا حتى لا التمبيراتور كنمشيو نشوفوا لا دوري المانتيان شحال وكنشوفوا شنو تابعها، واش غنوقفوا واش غنديروا غوفروديسمون بيان سور سولون ليكزارسيس. دابا اللي غنديروا هو نفهموا هاد لي فاز شنو هما. هاد لا فاز هادي فيها ا بلس اف يعني لوستينيت، وواحد البارتي منه كتحول لفيريت. يعني ملي كندخل لهاد الدومين كنجي ايزوتيرم هكا كنوصل هنا كنقول باغ اكزومبل هنايا راه عندي لوستينيت بلس الفيريت. ما نقدرش نعرف لي بورسونتاج حيت ما عنديش هنا شي خط متقطع بحال هذا باش كنعرفو. هذا كيعني 50% من ديك لا فاز اللي بديناها. هنايا عندي اوستينيت بلس فيريت. دخلنا باغ اكزومبل لهاد لا زون. هاد لا زون كامله فيها زايده هاد السي. هاد السي هما لي كاربور. دابا السي ملي كتلقى لينا مع الفيريت كتولي سوا بيرليت هنايا الفوق سوا بينيت هنايا لتحت. عقلوا ديما بيرليت الفوق وديما بينيت لتحت. راه يقد ما في الدياغرام ما يعطيكمش هاد الخط هذا، ولكن تكون باينه مثلا واحد ترانسفورماسيون يديرها هنايا غتعرفوا بلي بيرليت، واحد ترانسفورماسيون يديرها هنا لتحت كاع غتعرفوها بينيت. ملي كنجي باغ اكزومبل هنايا عندي اوستينيت بلس فيريت. ملي كندخل لهاد لا زون كتولي عندي البيرليت الاوستينيت والبيرليت. هاد الكومبوزيشن ما نقدرش نعرفها هنا، ولكن ملي كنوصل لهاد البوين باغ اكزومبل هنا كنعرف عندي 50% اوستينيت 50% بيرليت. صافي ابري كنشوف الا كملت باغ اكزومبل حتى لهنا كتولي عندي 100% بيرليت. وصافي واخا ندير غوفروديسمون رابيد واخا ما نعرف شنو ندير كيبقى بيرليت. البيرليت والبينيت واحد لي فاز اللي فينال ما يمكنش يتحولوا لشي حاجه واحده اخرى واخا ما نعرف شنو ندير لهم. باغ كونطخ الا مثلا ما وصلناش ل 100% بيرليت بقينا غير هنايا، يعني باقي عندي شويه لوستينيت ودرنا غوفروديسمون رابيد حتى لهنا حتى الام حتى المارطونسي حتى لهنا، اشنو غيوقع؟ البيرليت اللي كان عندي هنايا غيبقى زائد داك لوستينيت اللي كان باقي ليا هنا ما تحولش كيتحول كامل لمارطونسي. ونقدو نجيو باغ اكزومبل غوفروديسمون حتى لهنايا ونديرو مانتيان. ندخلو لهاد لا زون كندخلو لوستينيت بلس بينيت. هنايا 50% بينيت 50% اوستينيت. درنا غوفروديسمون رابيد اش غيولي؟ غنهبط حتى لهنا غتكون عندي 50% البينيت غتبقى و50% لوستينيت غتحول ل 50% المارطونسي. سينو الا كملنا لا ترانسفورماسيون حتى لهنا كتولي عندي 100% بينيت. ولا وصلنا ل 100% بينيت كما قلنا حتى هي واحد لا فاز اللي هي فينال واخا نديروا لها اللي درنا كتبقى بينيت. دونك انا حاولت نشرح لكم هنا هاد لي دومين وكيفاش نتعاملوا مع لي ترانسفورماسيون بحال هكا. غنديروا واحد لابليكاسيون
Voilà l'exemple اللي نخدمو عليه. concernant بعدا la taille des grains عندها علاقة ب la durée de maintien. donc لما كانت داك la durée de maintien كبيرة شنو كيوقع لينا les tailles des grains كيتزادوا. donc داكشي علاش ديك la température اولا داك la durée ديال المانتيان خص ما تكونش كبيرة بزاف. ليكزومبل اللي عندنا هنا دياغرام تي تي تي، دياغرام سامبل، يعني عندنا هنا غير لا زون اللي فيها البيرليت الفوق والبينيت لتحت، يعني ما كايناش ديك لا زون اللي كتكون فيها الفيريت. كندوزو من لوستينيت ديريكتومون للبيرليت اولا للبينيت على حسب. هنايا عندنا المارطونسيت لتحت. ردوا البال واحد الحاجه، الا جاب الله جينا هنايا من هذا البوين ودرنا ترومب ديريكتومون لتحت، شنو قلنا من لوستينيت درنا ترومب لتحت كتكون عندي مارطونسيت. غير هو هنايا هاد ام اس كتعني مارطونسيت ستارت، يعني يلاه بديت من هاد البوين، يلاه بدات هنايا اوستينيت، من هنايا عاد بدات كتكون لي ديك المارطونسيت. الا جبت لكم لا كورب وقفتها هنايا قلت لكم درت لا ترومب حتى لهاد لا تمبيراتور، راه باقي عندي لوستينيت. الا دزت لهنايا راه عندي مثلا في هاد البوين عندي 50، يعني 50% مارطونسيت و50% باقي اوستينيت. الا دزت لهاد البوين راه عندي 90% مارطونسيت و10% اوستينيت. الا دزت لهنا عاد كنقولوا راه عندي 100% مارطونسيت. دابا ندوزو لهاد لي لوا. لا لوا الاول جينا من لوستينيتيزاسيون درنا غوفرواديسمون حتى لهاد التمبيراتور ودرنا مانتيان، يعني درنا لا ترومب حتى لهنايا ودرنا مانتيان، وصلنا للمارطونسيت 50%. دونك هنا عندي 50% مارطونسيت 50% اوستينيت. لا لوا الثاني جينا درنا لا ترومب حتى لهاد التمبيراتور هادي، هنايا باقي ما وصلتش انا ام اس، دونك باقي فلوستينيت ما وصلتش كاع المارطونسيت. درنا المانتيان حتى لهاد لا زون باقي فلوستينيت. ابري درنا غوفروديسمون رابيد حتى لهنايا، دونك وصلنا ل 100% مارطونسيت، يعني هذا عندي 100% مارطونسيت. وكان بامكاننا نوصلوا لهاد البوين بانه نديروا واحد الغوفروديسمون بحال هكا حتى لهنا. نشوفوا لا لوا الثالثه. دونك اوستينيتيزاسيون جينا حتى لهاد لا تمبيراتور، هنا عندي لوستينيت، درنا المانتيان زيد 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 حتى لهاد البوين. هنايا راه باقي عندي 100% اوستينيت. فاش وصلنا لهاد البوين هنا بدينا كندخلوا لهاد الدومين اللي فيه البينيت. قلنا هاد لا كورب الفوق كيتسمى بيرليت والتحت فيه البينيت، دونك هنا بينيت. غاديين حتى وصلنا لهاد الخط، يعني 50% اوستينيت 50% بينيت، وصافي درنا كون وقفنا هنايا غنقولوا 50% اوستينيت 50% بينيت. ملي درنا الغوفروديسمون رابيد حتى التمبيراتور امبيونت، دونك 50% بينيت اللي كانت غتبقى و50% لوستينيت غتولي 50% مارطونسيت. دونك هنايا غتكون عندي 50% بينيت 50% مارطونسيت. في لا لوا 4 غادي نديرو غوفروديسمون تاع لا تمبيراتور اوستينيت وصلنا هنايا دخلنا للبيرليت. عندنا بيرليت في هاد البوين 50% اوستينيت 50% بيرليت. جينا حتى لهنا ولات عندنا 100% بيرليت، مشينا حتى لهنا 100% بيرليت، درنا لا ترومب. ما غاديش نمشيو للمارطونسيت، يعني هنا ما غيتكونش المارطونسيت. علاش؟ حيت قلنا البيرليت صافي واحد لا ستركتور اللي ستابل من وراها ما كتبقاش تحول لينا لشي حاجه. دونك هنا كيبقى عندي 100% بيرليت. مثلا كون جبنا واحد لا كورب من هنا ودرنا مانتيان حتى ل 100% بينيت هنايا ودرنا غوفروديسمون غتكون عندنا 100% بينيت، حتى البينيت ما يمكنش ليه يتحول. فوالا اكزومبل اخر على تي تي تي. دونك هنا باين دومين اوستينيت، هاد الدومين اوستينيت بلس فيريت. هاد الدومين مقسمينو لنا على جوج بهاد لي تري، دونك فدير بلي الفوق كاين البيرليت والتحت كاين البينيت. اي هنايا كاين لوستينيت بلس مارطونسيت. بالنسبه لي فازها هما يعني كل حرف اش كيعني، و لي كونستيتيون ميكروغرافيك اللي كاينين في الدياغرام. نشوفوا هاد ليكزامبل. دونك هنا عندنا كنا دايرين اوستينيتيزاسيون في واحد التمبيراتور اللي هنا هاهما حددوها. ابري درنا غوفروديسمون حتى لهاد التمبيراتور ودرنا مانتيان. هاد المانتيان جينا هنايا باقي عندنا اوستينيت. في هاد لا زون هادي كتبدا لاباريسيون دو لا فيريت.
كنمشيو في هاد لا زون هادي. داكشي اللي بقى من لوستينيت كيتحول لينا البيرليت. دونك كندخلوا لهاد لا زون فيها البيرليت، كيبقى كيتكون هنا في هاد البلاصه هادي عندنا 50% اوستينيت 50% بيرليت، وفي هاد البوان هادي كتكون عندي 100% بيرليت. صافي كنخرج هاد الدومين كامل فيه 100% بيرليت. واخا ندير غوفروديسمون غابيد، واخا ما نعرف شنو ندير، كتبقى ليا لا بيرليت. واحد الحاجه بالنسبه لي دورتي كيكونوا في هاد لاكس، سوا كيكونوا غوكويل، سوا كيكونوا بغينه، سوا كيكونوا فيكرز. نتوما ردوا البال هنا شنو مكتوب. ومثلا في هاد البوان هادي الا بغينا نعرفوا لا دورتي فينال هي هادي. في هاد لو كا هذا عندنا اوستينيتيزاسيون غوفروديسمون حتى لهاد التمبيراتور. ابخي درنا مانتيان. في هاد المانتيان كنا في لوستينيت، دخلنا لهاد الدومين ديال البينيت. دونك هنا كتبدا لاباريسيون ديال البينيت، وكنبقاو غاديين هنا 50% اوستينيت 50% بينيت، وكنبقاو غاديين حتى ل 100% بينيت. ابخي هذه هي لا دورتي اللي عندنا. في هاد لو كا هذا كنديرو غوفروديسمون هذا كيتسمى ترومب ايطاجي. علاش؟ حيت كنديرو واحد لا ترومب في الاول، وكنوصلو هنا وكنحبسو وكنديرو مانتيان، عاد كنديرو ترومب واحد اخرى، يعني عاد كنديرو غوفروديسمون غابيد المره الثانيه. دونك جينا هنا حتى لهاد البوان باقي ما دخلناش الام اس، يعني باقي ما بانش لينا المارطونسيت، ودرنا ليه المانتيان. بقينا غاديين حتى لهاد الدومين باقي ما دخلناش البينيت، حيت كون دخلنا البينيت غيولي عندنا بينيت، ولا درنا غوفروديسمون غتولي عندي مارطونسيت والبينيت. مي حنا ما بغيناش نوصلوا للدومين ديال البينيت. دونك اون فوا كنوصلوا هاد البوان كنديروا غوفروديسمون غابيد، وكنوصلوا للدومين ديال المارطونسيت بلس لوستينيت. الا وصلنا للتمبيراتور امبيونت كتكون عندنا 100% مارطونسيت. هنايا في هاد لوكا ترومب ايطاجي، ولكن بينيتيك، يعني دخلنا للدومين ديال البينيت، وصلنا لهنايا باقي ما تكونش المارطونسيت، درنا مانتيان، دخلنا للبينيت حتى تكون عندي 100% بينيت، عاد درنا عاوتاني الغوفروديسمون. دابا ندوزو للدياغرام تاع ار سي، ترانسفورماسيون غوفروديسمون كونتينيو. دونك كيما قلنا في هاد الدياغرام هذا شنو كنديرو؟ كناخدو لا بيس كنديرو لها غوفروديسمون، والغوفروديسمون كيبقى كونتينيو، وحنا كنشوفو في داك الوقت اللي درنا غوفروديسمون شنو هما لي فاز اللي عندنا. هنا في الدياغرام تقريبا نفس لي زون اللي كاينين في تي تي تي، يعني كاين لوستينيت فاش تشوفو ا بلس اف يعني فيريت، فاش تشوفو ا بلس اف بلس سي يعني فيريت وسيمونتيت، سوا كيكونوا بيرليت سوا كيكونوا بينيت. هنا في هاد لا زون هادي دونك كنشوفو من الديبار هاد لا زون كاملها اوستينيت. هاد لا زون هادي اللي فيها ا بلس اف، يعني فاش كندخلوا لها كندويو على لوستينيت بلس الفيريت. هاد لا زون اللي فيها ا بلس اف بلس سي، هنايا كاين عندي الاولى الفوق، وهذه الثانيه لتحت. الفوقانيه كتسمى كيكون فيها البيرليت، والتحتانيه كيكون فيها البينيت. وهنايا عندنا الدومين ديال المارطونسيت. الا ما وصلناش ل 100% مارطونسيت كيكون عندي مارطونسيت بلس اوستينيت ريزيدوال، واللي دورتيها فين كاينين هاد المره كاينين لتحت. دونك الحاجه اللي غنقول لكم هو في الدياغرام كتلقاو هاد الخطوط ها هما. هادو راه ماشي زعما جزء من الدياغرام يعني لي زون ولا شي حاجه، نو. لي زون هما هادو، هي ا بلس اف، ا بلس اف بلس سي، ا بلس اف بلس سي، و ا بلس ام. اما هاد الخطوط هادو اش كيعنيو لي فيتيس باش درنا داك الغوفروديسمون. سوبوزون جيت قلت لكم هاد لا بيس غنديروا لها غوفروديسمون بواحد الفيتيس في ا، كنجي كنرسم لكم هنا فيتيس هاد الخط هذا، وكنقول لكم راه هذه هي الفيتيس باش درنا هاد الغوفروديسمون. شويه كنجي كندير لها واحد الفيتيس واحده اخرى، فيتيس في بي. كنجي لهنا مثلا كنقول لكم هذه هي الفيتيس الثانيه، يعني هادو سو سون دي فيتيس، يعني بحال كنشوف لي كا اللي ممكن ندير بهم داك الغوفروديسمون بديفيرونت فيتيس. باش نديروا لا ليكتور ديال لي زون، اول حاجه في ليكزارسيس كيفيكسي لكم اينا فيتيس، كيقول لكم مثلا واحد لا كورب واش هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي، المهم اينا كورب، وكيقول لكم شوفوا شنو هما لي زون او لا لي فاز اللي داز منهم هاد الماتيريو. اي في الاخر كنقراو لا دورتي.
هاد الدياغرام ساهل، يعني كتبقاو غاديين غير مع هاد الخط وكتشوفوا مثلا الارقام كتقراوهم هنا وكتشوفوا لي دومين اللي داز منهم داك الخط وصافي كتوصلوا لا دورتي فينال. نشوفوا هاد ليكزامبل. خدينا مثلا هاد لا كورب هادي، هاد لا كورب هي اللي بغينا نشوفوا شنو كيوقع ليها. دونك لوستينيتيزاسيون كاينه الفوق، كنبقاو غاديين مع لا كورب هنا لوستينيت زيد حتى لهاد البوان هادي. هنايا كتبدا عندي ترانسفورماسيون ديال الفيريت، حيت دخلت للدومين ديال الفيريت كنبقاو غاديين فيريت. اون فوا كتسالي ترانسفورماسيون ديال الفيريت كنقرا الرقم اللي كاين هنا عندي جوج، فو دير بلي تكون ليا 2% ديال الفيريت وداكشي الباقي باقي اوستينيت. دونك كتكون عندي 2% ديال الفيريت و98% ديال الاوستينيت في هاد البوان هنايا. ابري شنو كيوقع؟ فوالا ابري كندخل للدومين الثاني. الدومين الثاني ديال البيرليت. دونك هنا كيبدا كيتكون لي البيرليت حتى لهاد البوان. هاد البوان كنقرا الرقم اللي كاين هنا واحد. دونك 1% ديال البيرليت اللي تكونت ليا زائد 2% ديال الفيريت اللي كانت عندي هنايا زائد 97% ديال لوستينيت اللي باقا ليا في هاد البوان هادي. كنجي نكملو ترانسفورماسيون، كندخلو للدومين ديال البينيت، كنبقاو غاديين حتى كتسالي ترانسفورماسيون ديال البينيت كنقراو الرقم اللي كاين هنا 15. دونك تكونت ليا 15% ديال البينيت. يعني شنو عندي؟ 15% ديال البينيت، 1% ديال البيرليت، 2% ديال الفيريت، وشحال بقات لوستينيت؟ بقات 82%. صافي ملي غندخلو لهاد الدومين ديال المارطونسيت كما شفتو هنايا داخلين للدومين، دونك ديك 82% د لوستينيت غتحول كاملها للمارطونسيت بلس لوستينيت ريزيدوال. وكنقراو لا دورتي هنايا، كنشوفو هاد الخط منين دايز وصافي كنقراو لا دورتي ديريكتومون. نجيو نشوفو هاد لي زيكزامبل. مثلا نختارو هاد لا كورب هي الاولى اوستينيت، كنوصلو هنايا فوالا هي هنا كيبانوا لي شيفر كتر لوستينيت. كندخلو لهنا الدومين اللي فيه الفيريت، كنبقاو غاديين كيتكون الفيريت حتى كنقراو الشيفر 20. هاد 20 تقدروا تلقاوها هنايا مباشره ورا لا زون الفيريت، تقدروا تلقاوها في لا زون الفيريت. المهم اول شيفر كتقراوه راه ديال الفيريت، 20% ديال الفيريت اللي تكونات. شويه كندخلو للبيرليت كنلقاو 80، دونك 80% ديال البيرليت اللي تكونات هنايا. وكندخلو للدومين ديريكتومون ديال المارطونسيت. دونك شحال عندي 20% ديال الفيريت، 80% ديال البيرليت. صافي دونك راه سالات ترانسفورماسيون، ما بقى ليا والو تلوستينيت. دونك كنوقفوا هنايا وكنقولوا هذه لا كومبوزيسيون. نجيو مثلا لهاد لا كورب هادي، كندخلوا لهاد لا زون ديال الفيريت 13. دونك تكون 13% ديال الفيريت، كنمشيو 87% ديال البيرليت. دير لا صوم ديالهم هي 100%، ما بقى ليا والو من لوستينيت. دونك صافي واخا ندخل المارطونسيت راه ديال كومبوزيسيون فينال. هاد البوان مثلا هاد الكورب هذا كنجيو كندخلوا للفيريت 8. دونك 8% 8% ديال الفيريت اللي تكونات. كنجيو لهنايا 80. دونك 80% ديال البيرليت اللي تكونات. 80 و8 هي 88. دونك شحال باقي لينا ل 100%؟ باقي 12. دونك فاش كنهبطوا للمارطونسيت كنقولوا باللي داك 12% ديال لوستينيت اللي بقات كتكون كتحول كاملها للمارطونسيت بلس لوستينيت ريزيدوال. هاد لا كورب هادي كندخلو للدومين ديال الفيريت، عندنا 3. دونك 3% ديال الفيريت اللي تكونات. انsuite كنشوفو البيرليت، عندنا 10. دونك 10% ديال ديال البيرليت اللي تكونات. 13%. دونك شحال باقي لينا تلوستينيت؟ باقي لينا 87%. 87% غتحول كاملها للمارطونسيت بلس اوستينيت ريزيدوال. هاد لا كورب هادي مثلا دخلت لهاد الدومين ديال الفيريت، عندنا 1. دونك 1% ديال الفيريت اللي تكونات. ابري دخلت للدومين ديال نشوفو هنايا. دونك هي 1% ديال الفيريت اللي تكون ودخلت البينيت ماشي البيرليت. دونك عندي بينيت، كنشوفو حتى لهنا كنقراو شحال عندي هنا. وقيله 7 هذيك. المهم عندي 1% ديال الفيريت، 7% ديال البيرليت. دونك باقي ليا شحال؟ باقي 92% ديال لوستينيت. فاش كنمشيو لهنا ديك 92% كتولي مارطونسيت بلس اوستينيت ريزيدوال. وصافي لي كورب كاملين كيتقراو بهذه الطريقه. فوالا هاد ليكزامبل حتى هو ديال الكورب تي ار سي. عندنا هنا هاد الدومين كامل فيه اوستينيت، هاد الدومين هذا كامل فيه ا بلس اف بلس سي وكاين الفوق دونك اوستينيت بلس بيرليت. هنايا هاد الدومين فيه ا يعني اوستينيت بلس بينيت حيت كاين لتحت.
وهاد الدومين فيه A plus M دونك أوستينيت ريزيدوال بلس مارتنسيت. نشوفو هاد لا كورب الاولى دونك الغوفراديسمون الاول اوستينيت حتى لهاد البوين هادي كندخلو للدومين ديال البينيت دونك غاديين كيتكون لينا البينيت حتى وصلنا هنا عندنا 95%. دونك تكون ليا 95% البينيت. شحال باقي الاوستينيت؟ باقي 5%. ملي غادي نمشي للدومين لتحت هنايا كنولي كندوي على 95% اللي كانت عندي البينيت بلس 5% ديال مارتنسيت بلس اوستينيت ريزيدوال ولا دورتي هي هادي. ندوزو للغوفراديسمون تاني كنا في الدومين ديال الاوستينيت ابخي دخلنا للدومين ديال البيرليت. هنا عندنا 47% دونك 47% ديال البيرليت اللي تكونات كنبقاو غاديين هنا ما كيوقع حتى شي شونجمون دونك خرجنا من هاد لا زون ب 47% بيرليت و 53% اوستينيت. كتبقى هاد لا كومبوزيسيون هنا نفسها حتى لهاد البوين هادي كيبدا الاوستينيت يتحول للبينيت دونك خرجنا ب 53% فدير بلي راه كاع داك الاوستينيت اللي شاط لينا تحول للبينيت دونك صافي لا كومبوزيسيون فينال هي 47% ديال البيرليت بلس 53% ديال البينيت هي 100%. وصافي هادي هي لا دورتي. هنا كاينه لا نوسيون ديال لي فيتيس tout simplement la vitesse ديال واحد لا كورب هي لا بونت ديالها. مي هنا كنعتمدوا بهاد الغولاسيون يعني توجور كناخذوا لي تمبيراتور 700 300 باغ اكزومبل. هاد لا كورب الاولى اللي روج غادي نشوفوا لا فيتيس مثلا باش كان هاد الغوفراديسمون دونك كناخذوا التمبيراتور 700 غنمشيو لانترسيكسيون ديالها مع هاد الغوفراديسمون غنقراو هنا لو طون. هاد لو طون هذا هو تي 700 هو هذا. غنمشي للتمبيراتور 300 ها هي غنمشي لداك لا كورب عندي الانترسيكسيون غنشوف هنايا لو طون هذا هو تي 300. صافي كنعوضوا باللو طون اللي عندنا هنا ولو طون اللي عندنا هنا وكنحسبوا لا فيتيس. هنا هاد الريلاسيون صالحه لكاع هاد لي كورب هادو. اشنا هي في سي ام في سي ار؟ هادي فيتيس كريتيك ديال لا ترومب وهادي فيتيس كريتيك ديال الركوي. الا بغينا نعرفوا الفيتيس كريتيك ديال لا ترومب tout simplement هاد الدومين ديال البينيت كنشوفوا لا ليميت ديالو مع الدومين ديال المارتنسيت هاد البوين هادي. هنا فين كتكون عندنا هاد لا فيتيس ولا فيتيس كريتيك ديال الركوي كتكون ملي كنفوتو الدومين ديال البينيت الليميت ديالو من الجهه الاخرى. اي فوالا هاد لي دو زيكزامبل ديجا شفناهم. دونك دابا ندوزو للتي دي باش نشوفو اولا نديرو ابليكاسيون لهادشي اللي شفنا في لي دياغرام. فوالا ليكزارسيس الاول من تي دي. دونك عطينا دياغرام تي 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 ديال هاد لاسي اي طالبين منا نشوفو لي زيتاب اللي كدوز منهم لي ترانسفورماسيون اي لا كومبوزيسيون فينال في دو كا. لو كان الاول عندنا اوستينيتيزاسيون في هاد التمبيراتور انسويت عندنا ريفراديسمون حتى للتمبيراتور 700 ابري عندنا مانتيان لا دوري ديالو هي 8 سوايع دونك هنا باش تشوفوا ليشيل هنايا. ابري كنديرو لا ترومب دونك كنديرو ريفراديسمون رابيد. هنا الا بغينا نشوفوا اشنا هما لي كونستيتيون اولا لي فاز اللي كندوزو منهم. اول حاجه هنا عندنا اوستينيت ensuite كندخلو لا زون الاولى فيها لوستينيت بلس الفيريت. هنا واحد الحاجه بما انهم عاطين ا بلس سي دونك اوستينيت من الاول دونك هاد حتى هنايا هادي راه اوستينيت. هاد السي هادي ماشي سيمونتيت اللي كتدخل في بيرليت والبينيت نو هادي بحال قلتو واحد ليليمون كاين في لوستينيت من الديبار وصافي. المهم مزديوش عليه هادي اوستينيت غاديين لهاد لا زون هادي حنا داخلين لوستينيت و بارتي منه كتحول للفيريت. ابري غندخلوا لهاد لا زون دونك عندنا الفوق يعني كندويو على البيرليت دونك هنا كيكون عندي اوستينيت بلس بيرليت غادي حتى كتكمل لا ترانسفورماسيون دونك وصلت ل 100% بيرليت وصافي. واخا ندير ريفروديسمون كنبقى في 100% بيرليت. لا ترانسفورماسيون الثانيه كنمشيو من لوستينيتيزاسيون حتى التمبيراتور اللي هي 450 او 460 اللي عندنا هنا. ensuite كنديرو المانتيان لا دوري ديالو 24 ساعه
دونك بحال كنمشيو حتى لافان ديال الدياغرام. هنايا غنطيحو هاد الخط هذا اللي كيعني 50%. دونك كنا في لوستينيت، غندخلو للدومين اللي فيه لوستينيت بلس البينيت. دونك هنا كتبدا ترانسفورماسيون البينيت حتى لهاد الخط هذا. كتكون عندي 50% بينيت 50% اوستينيت. ملي كندير غوفروديسمون ديك 50% الاوستينيت كتحول لاوستينيت بلس مارتنسيت. هنا كاينين دو كا، الا مشينا بالغوفروديسمون حتى للتمبيراتور امبيونت ديك 50% الاوستينيت كتولي كاملها مارتنسيت. الا ما وصلناش لديك التمبيراتور كتبقى عندي مارتنسيت 50% مارتنسيت بلس واحد الاوستينيت ريزيدوال. فوالا هادشي اللي كاين في ليكزارسيس الاول. ليكزارسيس الثاني كندويو على السوداج ديال واحد لا بيس وطالبين شنو هيوقع لينا ابري السوداج. دونك اللي تردوا ليه البال هو الميتال ديالنا دو باز، شوفوا كي داير. انسويت فاش كنديروا السوداج هاد لا زون هادي لي غران هنايا كل ما كتزاد التمبيراتور شنو كيوقع لي غران كيكبروا، دونك لا تاي دي غران كتزاد. بالنسبه للانفلونس او ميم طون كيكونوا عندنا دي فيسور. بالنسبه للانفلونس ديال هاد الشونجمون دو فاز اللي واقع، الانفلونس ديالو على لي بروبريتي ميكانيك. دونك كل ما كتزاد عندنا لا تاي دي غران كل ما كتزاد لا دورتي اش، وإلا تزادت لا دورتي كتزاد معاها ار 0.2% و ار ام دونك كيتزادوا معاها. et en même temps la résilience كتنقص ولا لونجمون ا بورسون حتى هو كينقص. دونك pour faire la correction ديال هاد لا ستركتور اللي ولات عندنا ابري سوداج كنديروا لو ريكوي دو ريجينيراسيون. هاد لو ريكوي pour diminuer la taille ديال l'écran. دوزو l'exercice 3. دونك عطينا diagramme binaire fer carbone، عطينا la composition اللي فيها 0.8% en carbone. دونك كندويو على هاد لي بوين هادو اللي في هاد الخط. في لا كيستيون طالبين لينا لا كومبوزيسيون اولا لي فاز اللي كاينين في كل تمبيراتور. لا تمبيراتور الاولى 800 دوغري سيليسيوس دونك هنايا، و لا كومبوزيسيون 0.8 دونك هنايا. هاد البوين هادي فيها 100% اوستيني، يعني ما عندناش شي فاز واحده اخرى من غير غاما. التمبيراتور الثانيه كاينه هنايا فوق هاد البالي دونك ونفس الكومبوزيسيون دونك كندويو على 100% اوستينيت. في لا تمبيراتور الاخرى حتى كنفوتو البالي دونك هنايا تقريبا غتكون عندنا الفا بلس بلس سيمونتيت دونك عندنا الفا بلس اف او 3 سي. في لا كيسيون بي طالبين لينا في هاد التمبيراتور هادي في هاد لا كومبوزيسيون شنو هما لا كومبوزيسيون فيزيك لا كومبوزيسيون شيميك. دونك لا كومبوزيسيون فيزيك غنديرو سيغمون انفيرس، غادي نرسمو واحد سيغمون كامل من هاد الدومين حتى لهاد الدومين. غادي نجيو نحسبو بورسونتاج ديال الفا، غنديرو هاد السيغمون هادي يعني 6.68 حيت هي اللي عاطين هنا موان 0.8 على 6.68 موان 0.022 يعني هاد السيغمون على هاد السيغمون هي البورسونتاج ديال الفا. وديال السيمونتيت غنديرو 100% موان هاديك اللي حسبنا وغتعطينا بورسونتاج ديال السيمونتيت. بالنسبه لا كومبوزيسيون شيميك غنجيو لهاد البوين ديالنا في هاد التمبيراتور غنديرو السيغمون غنشوفو هاد الانترسيكسيون هنا هي تقريبا 0.022. هادي هي لا كومبوزيسيون ديال الفا شحال زعما الفا شحال فيها من الكربون فيها هاد البورسونتاج. ولا بغينا نعرفو شحال فيها من لو فير كنديرو 100 موان هاد البورسونتاج. الا بغينا نعرفو السيمونتيت شحال فيه من الكربون كنديرو هاد لا فالور هادي اللي هي 6.68. عطينا واحد الطابلو اللي فيه 3 لي بيس، كل بيس عندها لا دورتي ديالها لي بروبريتي ميكانيك، وطالبين منا بعد واحد الحاجه صحوها. ديك لا بيس راه لا دورتي ديالها ماشي 55 غادي تكون 65 حيت الا رجعنا ملي غادي نوصلوا لواحد ليكزارسيس غنلقاو بلي امبوسيبل في داك الدياغرام ديال في هاد الدياغرام
امبوسيبل نلقاو واحد لا بيس اللي لا ستركتور ديالها مارطونسيت يعني هنايا وتكون لا دورتي ديالها هي هادي تقريبا هنا، ما يمكنش. دونك راه كندويو على هاد لا دورتي. دونك غادي نصحوها ندوزو لا كيسيون نرتبو لي بيس سولون لا تيناسيتي. لا تيناسيتي قلنا هي الكونترير ديال لا فراجيليتي. حنا عطينا في الطابلو لا دورتي، عارفين كل ما كانت لا دورتي كبيره كل ما لا فراجيليتي كتزاد، دونك كل ما لا تيناسيتي غتنقص. دونك لا تيناسيتي ديال البيس سي هي اللي كبيره، عاد تبعها لا تيناسيتي ديال البيس بي، عاد تبعها لا تيناسيتي ديال البيس ا. ابري في لا كيسيون بي عطينا طالبين منا نشوفوا شنو هو التريتمون اللي درنا باش نحصلوا على لي بيس بي و سي وفاش من تمبيراتور وشحال لا دوري ديال المانتيان. دونك غنشوفوا حنا كل بيس شحال لا دورتي ديالها. لا بيس بي لا دورتي ديالها هي 50، دونك خصني ندير في بالي باللي وهي بينيت. دونك انا في هاد الدومين وفي هاد لا دورتي هادي، يعني المانتيان ديالي خصو يكون هنايا في هاد النيفو. دونك غادي ندير واحد الغوفروديسمون ولا سينيتيزاسيون حتى التمبيراتور اللي موافقه ل50 هي هادي تقريبا 320. دونك حتى لهاد البوين ونديرو مانتيان ونبقاو غاديين حتى نوصلو ل 100% حتى لهنا تقريبا. هنا كنوصلو ل 100% بينيت. دونك التمبيراتور اللي غديرو 320. وبالنسبه لو طون ما نحقكم ديروا هاد لو طون ولا اي طون بغيتو هنايا، اولا ديروا الانترفال تي اكبر من هاد لو طون هذا. هنايا مثلا درنا 1800، دونك هادي هي 1000. هاد لو طون هذا هو 1000. هنايا ما عرفتش تقريبا شحال مي فوالا. المهم هنا تقدروا تشوفوا لي مينوت وتعرفوا شحال لو طون، ولكن هاد الانترفال كامل راه صحيح. سي لا دورتي ديالها هي 40. دونك كندوي على هاد النيفو المانتيان غيكون عندي في هاد النيفو. دونك غنديرو ريفروديسمون حتى لهاد التمبيراتور اللي هي 600. ابري غادي نمشيو مانتيان حتى لهاد التمبيراتور. من هاد الانترفال كنحصل على 100% بير ليت. دونك التمبيراتور هي 600 اي لو طون بادي من هنا. دونك بادي من سي با تقريبا الا جينا نشوفو هنا بلي مينوت، واحد المينوت دونك 60 سكوند، يعني بادي من 60 سكوند لاي طون خديناه. بالنسبه لا بيس ا خصنا نمشيو من لوستينيت ديريكتومون لمارطونسيت، يعني نديرو واحد لا ترومب وخصنا نطيحو في هاد النيفو ديال 65. دابا البروبليم داك الغفروديسمون اللي غنديرو خصنا نحددو شحال لا دوري ديالو، حيت الا جاب الله درنا واحد الغفروديسمون بحال هكا غندخلو لهاد لا زون. دونك خاص واحد الغفروديسمون اللي فوالا هذا هو البوين الماكسيموم اللي قد يدوز منه، ماشي كاع هاد البوين قبل منه بشويه، يعني يدوز هكا اولا من الاحسن يكون هكا. دونك هاد لو طون هذا خصو يكون اصغر من او يساوي هاد النيفو هذا، هاد لو طون اللي كاين هنا اللي هو تقريبا 5 سكوند. داكشي علاش غنديرو التمبيراتور هي تقريبا هنا شحال لا تمبيراتور تقريبا 45 ولا 44 دوغري سيليسيوس. وبالنسبه لو طون خصو يكون في هاد الانترفال هذا، يعني صغر من 5 سكوند. في لا كيسيون دي عطينا واحد تريتمون، يعني عطينا لي تمبيراتور ولا دوري المانتيان وطالبين نشوفوا لا ميكرو ستركتور فينال. دونك لا تمبيراتور يعني كنديرو ريفروديسمون حتى التمبيراتور 410. دونك تقريبا هنايا اللي عطينا تما 100 سكوند. دونك غنمشيو في المانتيان حتى لهاد البوين هذا وكنديرو لا ترومب. هنايا لا كومبوزيسيون اللي كتكون هنا شنو هي 50% اوستينيت و 50% بينيت، حيت حنا كاينين في البارتي التحتانيه من هاد الدومين. دونك بينيت اش غيوقع ملي ندير لا ترومب المارطون زعما الدومين المارطونسيت، 50% البينيت تبقى هي و 50% لوستينيت تتحول ليا المارطونسيت. بيان سور الا وصلنا للتمبيراتور امبيونت كتولي 50% بينيت و 50% مارطونسيت. الا ما وصلناش لديك التمبيراتور كتكون عندي 50% ديال المارطونسيت بلس اوستينيت ريزيدوال. صافي هادشي اللي كاين في التدل الاخراني.
اي فوالا هادي هي لا فان ديال اللاصق. حاولت ندير لي بارتي اسونسيال اللي كاينين في الكور واللي كيتحطوا في لي زيكزام واللي كاينين في تي دي. جيسبر انه يكونوا مفهومين. و بيان سور الا عندكم شي كيسيون ولا شي حاجه خليهم لي اون كومونتير. اي كونسيرنون التي دي راه غادي نبارطاجي معكم لي دوكيمون. بالنسبة للكور كنعاودها، حاولوا ترجعوا ملي تساليو هادشي، حاولوا ترجعوا وتقراو شويه على دوك لي نوسيون اللي كاينين. تقدروا تلقاو دي فينومين هكا ماركيوهم الى جاب الله تحطوا لكم في ليكزام. غادي نبارطاجي معكم واحد ليكزام حتى هو خدموه. اي بون كوراج.